والله يريد أن يتوب عليكم. وقف. من الذي يريد؟ الله. ماذا يريد؟ يريد أن يتوب علينا أجمعين كلنا وعلى المشاهدين اللي يشاهدون الآن. والله يريد أن يتوب عليكم. والله يريد أن يتوب عليكم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. شيخ نايف، الآن معانا شاب في الجلسة هذه أحبتي في الله يريد أن يدخل الجنة. الله أكبر. والدليل أنه أتى بهذه الأشياء، سيديهات لا ترضي الله سبحانه وتعالى، رماها من أجل الله سبحانه وتعالى، تائب إلى الله، يريد الجنة، يريد رضا الله، يريد محبة الله سبحانه وتعالى. أتى بكيس مليان في سيديهات لا ترضي الله عز وجل، رماها من أجل الله، يريد هذه السيئات كلها. الآن كيس مليان والله يا إخوان ما قدرت أشيله، جلست على الكرسي جبته أمامكم. هذه كلها السيئات الآن. إذا صدق مع الله سبحانه وتعالى هذا الشاب ورماها من أجل الله جل وعلا، كل هذه السيئات تبدل إلى حسنات. قال الله عز وجل: إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. يلي ما صليت العشاء إلى الآن اسمع، يلي جالس تسمع كلامي، ترى الله جلسك وسمعك يبغاك تقوم تصلي، لا يجيك الموت تدخل قبرك وانت باقي ما صليت العشاء. لا تخرج روحك من هذه الحياة الدنيا وانت مستهين بهذه الصلاة. لا تخرج روحك ويتوقف قلبك وتدخل إلى قبرك وأنت لا تصلي، فوالله الذي لا إله إلا هو أنه عذاب ينتظر تارك الصلاة. يعني يصلي بس اللهم انه ينام عنها ويأخر عن وقتها، وما أكثرهم في زماننا هذا كثير. لما يصحى للمدرسة صلى الفجر، ولما يرجع من المدرسة ويتغدى ينام إلى صلاة العشاء ويقوم يجمع عصر ومغرب وعشاء. قسما بالله من هذا حاله إن لم يتب ويرجع فهذا هو عذابه في قبره. فويل للمصلين، فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. تكفى، تعال تكفى، الله يرضى عليك. تعال في الدنيا ذا الحين طيع ربك
وطيع رسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم قبل ما يجي يوم تقول يا ريت يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول. تكفى. تعال قدم توبة، قدم هداية، قدم صلاة قبل ما يجي يوم تقول يا ليتني قدمت لحياتي، يا ليتني قدمت لحياتي، فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. غير أصحابك اللي قاعدين يخربوك وقاعدين يدشروك ولا يدلوك إلا على جهنم. غيرهم واركب مع الصالحين، غير حياتك وغير صحبتك قبل ما يجي يوم تقول يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا. يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني، وكان الشيطان للإنسان خذولا. يجي الصالح يلقى الصلاة، يلقى القرآن، يلقى التوبة، يلقى الملتقى هذا، يلقى بر بوالديه، يلقى قدام وجهه. لما نشوفه قدام وجهه يبيض وجهه. ويجي الثاني يلقى حفلات الكريستال، ويلقى الشراب، ويلقى ارقام البنات، ويلقى المقاطع، ويلقى الروابط. سود وجه هذا. فأنت وأنا اسأل نفسك هذا السؤال، أسألك بالله يوم أن تقف بين يدي الله، أعمالك اللي قدمتها في هذه الحياة الدنيا هل ستبيض وجهك أم إذا رأيتها سيسود وجهك؟ يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. متى يا شيخ نايف؟ يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون، وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله، وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. سيجمع الله سبحانه وتعالى، سيجمع الله أهل الخير وأهل الصلاح، ويجمع أهل الدشرة وأهل الفساد وأهل الطلاح، يجمعهم الله سبحانه وتعالى يوم القيامة. وكل واحد الآن موجود كتابه، إيش سوى من يوم ما بلغ إلى قيام إلى يوم مات، مسجل كل شيء. هذا طلعت نتيجته بأنه ناجح، وهذا كتابه مسجل فيه ترك صلاة، مخدرات، حفلات، بنات، حقوق، مسلسلات، شتم، سب، لعن، استهزاء، سخرية. هذا كتابه. وذا كتابه لا والله، أمر بمعروف، نهي عن منكر، خدمة دين، بر والدين، صلاة، مجالس ذكر. هذا هو كتابه. هذا كيف يأخذ الكتاب وذا كيف يأخذ الكتاب. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك، كفى بنفسك اليوم عليك
كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا بلى إن ربه كان به بصيرا إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. الله عز وجل يقول إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. تدري يا شيخ منصور، لو واحد الآن جالس وقال شوف وأقسم بالله العظيم لا سيديهات ولا حفلات ولا بنات ولا شهوات الدنيا كلها بتردني عن رضا الله وأنا تائب. تدري لو واحد الآن أعلنها لله توبة بين يدي الله، تدري أنه قرر ماذا؟ قرر الذهاب إلى الله وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. شباب من الذي يريد الذهاب إلى الله في الدنيا قبل الآخرة؟ اللي قرر أن يذهب بقلبه وبسمعه وبصره لله في الدنيا ويعلنها هداية يقوم واقف. الله أكبر يا شيخ، الله أكبر، الله أكبر. قرروا الذهاب إلى الله، ماذا بعد؟ وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين والله يريد أن يتوب عليكم. وقف. من الذي يريد؟ الله. ماذا يريد؟ يريد أن يتوب علينا أجمعين كلنا وعلى المشاهدين اللي يشاهدون الآن. والله يريد أن يتوب عليكم والله يريد أن يتوب عليكم والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما
يريد أن يفرح الله بتوبته؟ الله. من الذي؟ الله أكبر. شيخ الله. أسأل الله. كبير يا شيخ. أبشر بالخير. الله يفتح عليك يا شيخ. الله. وأقسم بالله أن أكبر هدف لنا من هذا اللقاء أن يطلع الله عز وجل علينا وعليكم فيرضى عنا. إلهي وقفت دموعي تسيل وقلبي ببابك باك ذليل. إلهي وقفت دموعي تسيل وقلبي